إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله القرآن حبل الله واعتصم بحبل الله القرآن حبل الله واعتصم بحبل الله جاهد به عدو الله جاهد به عدو الله حتى يؤمن خلق الله حتى يؤمن خلق الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أخلق به كلام الله لا تنتهي عجائبه أخلق به كلام الله لا تنتهي عجائبه اقرأه صبحا ومساء اقرأه صبحا ومساء ألزم عملا يرضى الله ألزم عملا يرضى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بادر يا أخي القاري بالعلم والعمل به بادر يا أخي القاري بالعلم والعمل به من تمسك بالقرآن من تمسك بالقرآن هو محبوب عند الله هو محبوب عند الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يكون رفيقك قرآن في الميزان وفي المحشر يكون رفيقك قرآن في الميزان وفي المحشر يجيء نورا في قبري يجيء نورا في قبري ألزمه يا عبد الله ألزمه يا عبد الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يشفع حافظ من أهلي عشرا في يوم المحشر يشفع حافظ من أهلي عشرا في يوم المحشر يقال له اقرأ وارتقي يقال له اقرأ وارتقي والشرف سبحان الله والشرف سبحان الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد